السلام عليكم حبايبي. اقوى العروض، اصل الفخامة، ضمان سنة، ماركة لينيس. طبعا شوفوا فخامة ال package مالتها، من تفتح العلبة تجي الكتالوجات وتجي بهذا الشكل، سيرين مع الشاحنة مالتها تجي، يعني تحب تكون بهذا الشكل او بهذا الشكل من تبدل السيوره او بهذا الشكل. طبعا الساعة ما تختلف عن ساعة ابل الاصلية الوكالة، ما راح تميز بيناتها. ضمانها سنة، شاشة super AMOLED، وبنفس الوقت دعم المكالمات، اشعارات، سماعات خارجية، مراقبة الصحة للطقس، حاسبه، تكنيك اندرويد و iOS، ذاكره داخلية. والسعر مالتها يجي ب 59,000 والتوصيل مجاني. مثل ما تشوفون ال quality مالتها، ال quality كلش حلو. وقلت لكم السلام عليكم حبايبي. اقوى العروض، اصل الفخامة، ضمان سنة، ماركة لينيس. طبعا شوفوا فخامة ال package مالتها، من تفتح العلبة تجي الكتالوجات وتجي بهذا الشكل، سيرين مع